وسهلا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ نتمنىكم ان شاء الله كاملين تكونوا مزيانين وبخير وعلى خير. فيديو جديد وحويجات جدادين ان شاء الله يا ربي من SHEIN. كنتمنى اللي شافت هذا الفيديو هذا تخلي لي like، commentaire مزيون وتشترك باش يوصلك اي فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. هذا الفيديو هذا غادي نبارطاجي معكم فيهم حويجات مزيونين ديال العيد البنوتات، فيهم السبيبطات والبيسات. كنتمنى الفيديو يكون فيه افاده لكم. ما تنساونيش les likes و commentaire مزيون، وخليكم معايا في الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا البيسات كاملين والسبيبطات كاملين اللي كاينين. البنات، غادي نبداو ان شاء الله يا ربي باول سبيبط، هو هذا الكبيدات ديالي. شوفوا السبيبط شحال فنيون، الصباط كيحمق البنات. شوفوا qualité واعرة البنات، qualité خطيرة في الكحل. شوفوا مزيون بزاف. هذا ال taille ديالو 27، ال taille ديال هاد السبيبط 27 البنات. مزيون بزاف، ال qualité كتحمق. هذا الذهبي هذا مزيون، يعني ما تخافوش انه يتبدل اللون ديالو. سبيبط في المستوى، الثمن ديالو بصراحة ما عقله شي، ولكن السبيبط مزيون. غنخلي لكم التصويره هنايا كيكون فيها رقم المنتج، كطابيوه كيطلع لكم في SHEIN بالثمن بكل شيء. غادي ندوزو لهاد السبردينه هذه كبيرة بزاف. شوفوا السبردينه شحال مزيونه واعرة البنات، سبردينه كتحمق ديال البنوتات، نمره 22، فنيونه فنيونه فنيونه، مزيونه بزاف البنات، qualité خطيره، qualité ديال espadrille خطيرة بزاف. حتى هادي مزيونه. ندوزو لهاد السبيبط هذا البنات. شوفوا déjà بارطاجيت معكم واحد الموديل كيجي طالع في الفيديو اللي قبل، وهذا كيجي سبيبط، كيجي غير سبيبط ماشي les bottes. déjà بارطاجيت معكم les bottes، هذا كيجي غير سبيبط. هيدا مزيون بزاف البنات، كيحمق، عجبني حتى هو مزيون، qualité ديالو واعرة. كاينه كذلك هذا البنات، شوفوا هذا شحال مزيون، من داخل كيجي مصوف وسخيخن بزاف. شوفوا اللون ديالو، qualité مزيونه بزاف حتى هو واعر. سمحوا لي على الصوت، ولكن المهم بني كيهرنن شوية. سبيبط مزيونه بنات. كاين كذلك هاد السبيبط هذا، déjà بارطاجيت معكم taille كبيرة، وكاينه هاد ال taille هذه الصغيرة، كيحمق سبيبط مزيون بزاف البنات. هذا النمرة ديالو 24، ها هو بنات النمرة ديالو 24، مزيونه بنات، فنيون، qualité رائعة، qualité نصحكم تديوه مزيون. كاينه كذلك هذا البنات، شوفوا déjà عاوتاني بارطاجيت معكم واحد اخر في فيديو كيجي طالع، وهذا كيجي حاني شوية، يعني سبيبط. شوفوا شحال مزيون، عنده فيكرو من هنايا، هيدا لاصو، هيدا qualité واعرة، qualité ديال الصباط واعرة، ننصحكم تديوه. هنا عندي واحد السويك البنات، شوفوا السويك البنوتات، كيجي عنده la ceinture كبيرة الذهبي، كتركبوها ولا بغيتو يهزوه البنوتات هيدا او كيهزوه هيدا. شفتوا كيفاش كيجي مزيون بزاف. دابا غادي ندوزو البنات من البيسات اللي كاينين. غادي نبداو بهاد البيسه هادي، حتى هي كنت déjà بارطاجيت معكم taille اخرى في واحد الفيديو. شوفوا شحال مزيونه، qualité كتحمق، سخيخنه ديال الصوف، فنيونه، كتجي في اللبسه واعرة البنات بزاف، وتجي واعرة. شفتوا شحال مزيونه، عجبتني بزاف. هذه ما بقاش فيها ال taille 4 سنين، فيها غير 5 سنين و6 سنين و7 سنين كاينه في الموقع. كاينه هاد البيسه هادي، شوفوا كيجي body على هاد الشكل هذا، وكيجي فليضه. شوفوا ال taille ديالها 6 سنين، هادي ال taille ديالها 6 سنين. قلت لكم كيجي body وفليضه، هاهي qualité ديالهم مزيونه بزاف البنات. هادو فليضه سخيخنه وحتى body سخون، يعني هاد الوقيته هادي باقي شوية البرد، يصلحوا بزاف. كاينه هاد البيسه هادي كتجي فيها 3 pièces، كتجي كسيوه على هاد الشكل هذا. شوفوا كتجي كسيوه على هاد الشكل هذا، مزيونه بزاف، التويب ديالها مزيون، كيجي معها الطريبش. انا نخلي لكم التصويره هنايا في الجنب كي تشوفوها كيفاش كتجي ملبوسه. كتجي معها الطريبش هيدا. كيجي معاها ال sac. كيجي ال sac هيدا خفيف. شفتوا البنات مزيونه بزاف. كتجي 3 pièces كيف قلت لكم، الطريبش وال sac واللبيسه. كاينه كذلك هاد اللبيسه هادي كتجي فليضه، شوفوا شحال مزيونه ال couleur ديالها شحال مزيون. هيا كتجي فليضه على هاد الشكل هذا، شوفوا هيدا. كتجي مع كاينه بنات كذلك هاد الصبيبط هذا، شوفوا déjà partagيت معكم taille اخرى في واحد الفيديو اخر، هذا شكل اخر عاود. شوفوا كيجي مزيون بزاف، عنده velcro. شفتوا الصبيبط كيجي مزيون. هذا ال taille ديالو 32 البنات، taille 32، يعني قياس ديال العواول ديال 7 سنين 6 سنين. كيجي مزيون البنات، qualité ديالو فنه. كاين هنا واحد manteau، كاين واحد manteau هذا ديال الناس كبارين، قلت هو partager معكم تشوفوا. شوفوا كيفاش كيجي مزيون بزاف البنات، بزاف كيجي مزيون، كيجي طويل حتى للقاع. شوفوا ال qualité ديال ال manteau عجباتني بزاف. ها هو كيفاش كيجي عنده السميطه، كيجي عنده السمطه ديالو جيم. شوفوا البنات ما قدرتش كيف، ما عرفتش صراحة كيفاش غنصور لكم باش يبان لكم مزيان، ولكن manteau مزيون، manteau مزيون بزاف، كيجي فنيون في اللبسه. انا نخلي لكم التصويره هنايا باش تشوفوا كيفاش كيجي في المانكا. عنده الجيام، ها هما البنات، كيجي طويل حتى للقاع، مزيون بزاف هذا. كيف قلت لكم البنات كتجي فليضه، كيجي معها هذا ال body على هذا الشكل هيدا. شفتوا حتى هما مزيونين بزاف، ال couleur ديالو مزيون كيحمق. ها هو هاد مزيونه. واخر pièce عندي البنات، اخر كسيوه كتجي على هذا الشكل هذا simple، كتجي sur taille هادي، كيجيو عندها هاد الكتيفات هيدا فيهم هاد ال motif من هنايا باش ما كتجيش simple مرة، واليديدات ديالها مجموعين، كتجي على هذا الشكل هذا. صافي الكبيدات كنكونوا وصلنا للنهاية ديال الفيديو. كنتمنى الفيديو يكون خفيف ظريف على قلبكم، ما طولتش فيه، وكنتمنى الحويجات يكونوا عجبوكم، واللي مازال ما مشتركش كيف قلت لكم تشترك، وخليو لي commentaire مزيون بحالكم. تلاقاو فيديو جديد. بسلامة.